تشفيني شرك خارج ما اريده، يا عراق تشفيني شرك خارك ما اريده، اريد بس ابني، بس ابني تشفيني خارك شرك بس ابني. يا اهل الغيره ناشدكم، هذه رجلي هسه عضلع، قبل كم يوم جاء الوزير ابو مازن ركض وراه نحبب قنادر، الرجل غانم تقعد بس ما حد يسوي شيء، يقول لك محمد مطالب ذوي المعتقلين والمخطوفين الأبرياء المغيبين في سجون الإقليم إلى السيد محافظ كركوك المحترم، بصفتكم أعلى سلطة إدارية في المحافظة نرفع إلى جنابكم مطالب ونحملكم أمانة المطالبة بحقوقنا بالكشف عن مصير أبنائنا ومخاطبة كل الجهات ذات العلاقة حول الموضوع. بعد إعلان بيان وزارة الإقليم عدم وجود أي معتقل في سجون الإقليم، إذن أين مصير أبنائنا؟ وصار مصير أبنائنا في خطر. نطالب بالتالي، نحمل الأحزاب السياسية الكردية والأجهزة الأمنية التابعة لها وحكومة محافظة كركوك لغاية 16/10/2017 وكافة المسؤولين والقادة الأمنيين ومسؤولي المحافظة عن مصير أبنائنا المغيبين في سجون الإقليم. نطالب بالكشف عن مصير أبنائنا الأبرياء وتسليمهم إلى السلطات القضائية في محافظة كركوك للبت في مصيرهم وإطلاق سراح الأبرياء ومحاكمة المذنبين. نطالب السادة الرؤساء الثلاث أو الرئاسات الثلاث والسيد رئيس المحكمة الاتحادية والسيد رئيس جهاز الادعاء العام وبعثة الأمم المتحدة اليونامي والصليب الأحمر الهلال الأحمر المفوضية العلوى المستقلة لحقوق الإنسان وكافة الشرفاء أصحاب الضمائر الحية بالتدخل الفوري والعاجل للكشف عن مصير أبنائنا الأبرياء في سجون الإقليم. إن الاستمرار في إنكار وجود أبنائنا الأبرياء في سجون الإقليم يضعنا أمام احتمال تصفيتهم، وهذه جريمة بشعة بحق الأبرياء ولن يفلت الفاعلون من العقاب في حالة استمرار الجهات المسؤولة في إقليم كردستان بإنكار وجود أبنائنا في سجون الإقليم. فإننا سنتحرك عشائريا وجماهيريا ضد الفاعلين بخطف أبنائنا الأبرياء.